علاش كتأجل كلشي؟ علاش كل مرة كتقول مازال، ماشي دابا، غدا نبدا؟ كتحس براسك باغي تغير، باغي تبدا، باغي تحرك حياتك، ولكن داك الصوت الصغير في دماغك كيبقى يقول مازال الوقت، مازال الظروف، مازال انا ما وجدتش. الحقيقة ما كاين لا وقت مثالي، لا ظروف مثالية، لا انا مثالي، كاين غير قرار. الناس اللي قرروا، الناس اللي بدلوا حياتهم ما كانوش مستعدين، كانوا غير مقررين. كل مرة كتأجل كتخسر فرصة، كل مرة كتقول غدا كتدفن حلم، وكل مرة كتخاف تبدا كتخلي الخوف يعيش في دماغك. اللي خاصك تعرف هو أن البداية ما كتحتاجش شجاعة خارقة، كتحتاج غير خطوة واحدة، خطوة صغيرة ولكن تكون حقيقية. ما تبقاش تسنى الظروف تتبدل، بدل انت الظروف. ما تبقاش تسنى الإلهام يجيك، خدم حتى يجيك الإلهام. الوقت ما غاديش يوقف حتى تكون انت واجد، الوقت كيجري وانت كتشوف من بعيد. دابا سول راسك بصراحة، واش غادي تبقى تأجل ولا غادي تبدا اليوم؟ عجبك المحتوى دير معاك j'aime الفيديو، partager مع صحابك، خلي لي شي تعليق زوين. نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.